Bonjour à tout le monde, bonjour mes chers élèves dans une nouvelle leçon sous titre les conducteurs et les isolants بمعنى الموصلات والعوازل اللي هو درس بسيط جدا من بين الدروس اللي شفنا لحد الآن اللي كاينه في l'électricité. Donc pour bien comprendre la différence entre les conducteurs et les isolants, c'est nécessaire de passer par une expérience. L'expérience شنو غنديرو فيها؟ Plaçons des objets de différents matériaux entre les points A et B du circuit électrique. يعني غادي نديرو هذا المونتاج ديال هذا السيركوي électrique اللي فيه لا لامب اللي فيه لي فيل دو كونيكسيون وفيه دونك لا بيل. هادو هما الحوايج اللي غادي نحتاجو. دونك بالنسبه للماتيريو اتيستي غادي نبلاصيو اونتر لو بوين A et B. وغنديرو هاد ليكسبيريونس غادي نجيبو بزاف ديال لي ماتيريو ديفيرون par exemple les métals, les fils, le fer, l'or, l'aluminium, etc. Graphite, de la même manière, plastique, le bois, le verre. Ok. Donc, بالنسبة للحاجة اللي خاصكم تعرفوا لا لامب سيغ دو تيموان، يعني هاد لا لامب هي اللي غتعتبر لنا بمثابة مؤشر. إلا شعلت غادي نقول بأنه سي ان كونديكتور دو ليكتريسيتي، ولكن إلا ما شعلتش إلا بقات غير طافية هاد لوكا غادي نقولو سي ان ايزولون en français. Donc, c'est clair, le matériau est conducteur. Conducteur, bien là, de l'électricité. Si elle reste éteinte, le matériau n'est pas conducteur. Laisse le montrer. C'est un isolant. Il ne peut avoir عازل كهربائي électrique. L'expérience اللي غادي نبداو بها هي comme ci-dessus. عرفنا في هذا الفيديو غادي تحاولوا تتبعوا معايا. غادي ناخذ بليزيور دي ماتيريو الياج اللي كيكون مصنوع من لاسيير او بيان لو فير اكسيتيرا ولا لو ميلونج وشابه. دونك بالنسبه للو غادي نشوفوا لا ديفرونس ما بين لو باغ اكزومبل لو ديستيلي اي لو سالي. يعني الحاجه اللي غادي تخلي مثلا واش هاد لو ديستيلي ولا لو سالي يكون كونديكتور ولا يكون ايزولون. كويفر، فير، لو بوا، graphite, l'aluminium, la matière plastique. هادو هما اللي غادي نديرو في لو تيست. غادي نبداو بهاد لالياج اللي تشوفو بمشرط غادي نركبوه ما بين هاد لي دو بوين. غادي نشوفو بان هنايا بالنسبه لا لامب سالوم. اوكي ça veut dire quoi? Ça veut dire c'est un conducteur. غادي ندوزو la deuxième. ندوزو دابا لو فير بلون. عفوا غادي نبلاصيو لو كويفر غادي نمشيو لو. دونك بالنسبه لهاد لو كويفر دونك بالنسبه لا شفتو لا لامب سالوم. يعني هنا سي ان كونديكتور، يعني الا شفتوها شاعله كونديكتور، ما شعلاش بحال هاد لوكا دونك سي ان ايزولون. ما شعلاش سي ان ايزولون. الخشب بالنسبه للخشب سي ان ايزولون. ايزولون يعني عازل. بالنسبه لهزيتي قلم الرصاص غرافيت سي ان كونديكتور. غير الا شفتيه دابا بالنسبه لا لامب شاعله يعني كونديكتور. الالومنيوم سي ان كونديكتور. اوكي دو لا ميم مانيير. ندوزو دابا ماتيير بلاستيك غادي نشوفو. Là, on dirait plastique. Donc, c'est un isolant. D'accord. En dessous de bas, dans le cas, on dit que l'expérience, le salé, là, non. Mais je trouve la différence. بالنسبة للماء كاين اللي ما كيعرفوش بأن الماء كيدوز لو كورون إلكتريك. دونك خاصنا ديما نعطو منو البال. نشوفو مثلا الحاجة اللي كتخليه يولي كونديكتور. غادي نعاود هاد ليكسبيريونس بوغ لو سالي. غادي نعاود بزاف هو بالنسبه للو الا كان لو عادي دونك سي ان ايزولون. اوكي بقى لينا دابا غير لو سالي. غتركزو بالنسبه لهاد لو سالي. دونك هنا شفتو بان سي اي با دان كونديكتور سي ان ايزولون. ولكن اللي خاصكم تعرفوا راه بالنسبه لو كل ما كان لو كورون الكتريك تري فور، الا كان مثلا تيار كهربائي بجهد اكثر دونك لانتونسيتي ديالو كبيره فالوكا راه كيولي بون كونديكتور. دونك هذه خاصكم تردوا منو البال.
الحاجه اللي كتخليه عاوتاني يولي كونديكتور غير بواحد الفولتاج صغير باغ اكزومبل 4.5 فولت اللي هو اللوصالي. الحاجه اللي كاينه في هاد اللوصالي كاليزيون اللي مازال غادي تشوفوها، غادي نعاود باش يبان لينا في لوكا ديال لوصالي. دونك بلاستيك ها هو، دونك صافي ها هو كما شفتو، دونك سي ان كونديكتور. غادي نزيدو هاد لو ماتيريو بالنسبه لهاد ليكسبيريونس، غادي ناخدو لو فير، هاد الكرافيك ديجا شفناه، دونك بلاستيك لو بوا اي لو فير. غادي نبداو باغ اكزومبل ب لو فير ها هو، دونك سي ان كونديكتور. غندير دابا لو فير الجاج سي ان ايزولون، غندير غرافيت سي ان كونديكتور. الا شال راه كونديكتور. غندير دابا لو بوا سي ان ايزولون، ما شالش غنديرو اونفون بلاستيك سي ان ايزولون.